اهلا بكم اعزائي المشاهدين متابعينا على قناة يوميات واحد عراقي وعلى جميع بيجات الجامعة المستنصريه وجروبات الجامعة المستنصريه. طبعا مثل ما تشوفون احنا الان امام الجامعة المستنصريه، راح يكون ويانا طلاب الجامعة المستنصريه وراح يرافقني علي حتى نقدم التعازي الى شهداء الكراده وراح نزور موقع الحادث. اترك الكلام لك علاوي. حبيبي، اليوم راح نروح احنا للكراده ويانا مجموعة من الطلاب جامعه المستنصريه، راح نروح نوجه التعازي الى اهالي الشهداء نيابة عن قناة يوميات واحد عراقي وكل المتابعين مالتنا، وان شاء الله يا رب تعجبكم الحلقة، تابعونا. كلا كلا للارهاب، هذا الصوت تسمعوه كليتكم، نريد نوصله لاخر مكان بالعالم. طبعا اعزائي المشاهدين بدنا نوصل للمكان الانفجار، لا حول ولا قوة الا بالله. طبعا اكيد ويانا الطلاب اليوم، ما اعرف شو احكي. والله يعني واحد اللي يعجز اللسان اصلا عن الكلام. الله يساعد اهلهم. اي والله اطفال خطيه، شنو ذنبهم ذولا؟ بس قولوا لي إيه، الفجر ايش قلت لله؟ انت ايش قلت له؟ ايش راح وراك باكر حساب؟ ايش راح تقول له لله؟ 80 طفل راحوا. كلهم شباب وبنات. لا حول ولا قوة الا بالله. ناس رايده تعيد فرحانة. شو تسوي يعني؟ شو تسوي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. الله يحفظ هاي الشباب وهذا الشعب المسكين على اللي دي يشوفوه من ضيم وقار يوميا، ومن يسمع؟ ما حد يسمع. صور صور. ماكو عيد ماكو عيد عندنا راعي كم شهيد. حجية بلا زحمة، سمعنا عند الشهداء مو صح؟ اي والله ثلاثة. ثلاثة؟ شهداء، وانا جيت من 120 للدورة اعزيكم، واهل 120 والدورة يعزوكم كليتهم، لان منطقتي بديت اعزي الكرادة على هالشباب الحلوة، الحرامات راحة، اولادنا واطفالنا ونسائنا، الله يرحمهم يا محمد وعلي، هو شهداء الحسين، هم شهداء الحسين. انا اريد شوية ابكي، أنا أبكي قلبي على شهداء كلهم من كبار وصغار وأولادنا، وأنا في بيئة الكون والحمد لله والشكر. هاي فجعة كبيرة، فجعة لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. أنا أم جمال وعصام وجلال، ثلاثة حسينيين شيرازيين، سادة حسينيين راحوا فدائي للحسين، فدائي للحسين. وان شاء الله يرحم الباقين، وان شاء الله الله يفرجها. الله يفرج على هذا الشعب يا رب، امين. الله وان شاء الله يسمع. يفرجها عليك. نشكركم على هالقناه الحلوة وعلى هالقعده، وانتم خدمتونا وما قصرتوا. والسلام عليكم، الله يحفظكم ورحمة الله وبركاته. اعذرونا شكرا من على هاي الدعوة التقصير. الحلوة يا حجي، على راسي على راسي حجي. تقبل عينك، انا في بيتك. على الحمد راسي لله على والشكر. راسي حجي. فجر خربط وانتخب وحدك بحرية، وكل اللي تريده من الحرامية. فجر وانتخب وحدك بحرية، وكل اللي تريده من الحرامية. يا عبادي درب حتى قاعد يهنكون رجعوا فاقوا 10%، والكم لا من مستحى لا غيره، ما تخجلون. لعبتوا بالبلد لعبه تجارية، وانتم اللي جاتوا طارت الخيرات، شوفتكم حزن وفراقكم بعيد، انتم لا عطوا بعدكم وحنيه، وانتم خدنا ونهبتوا وجهكم بعيدين، وقت فلوس خليتوا عليه. ولك ما ينسى الشعب افعالكم شينات، هاي افعالكم، ما ينسى الشعب افعالكم شينات، مليارات وقتوا والشعب جوعان. يا اللي تنشتم لك هالمال. واحد يقل واحد انا عليه. ولكم وزارات وفدخ فلوس هاي الناس فرهة الشعب والمال هي. ولكم ما تخلص وياكم لا ورب الكون، لعبتونا ورق لكم كبرتية، راويتونا حنطة وما لقينا شعير، لا عندكم ولا للوطن بحثية. عددكم شعبنا بساحة التحرير، لاني اشوفكم كلكم حرامية، لاني اشوفكم كلكم حرامية. مشوا عني الاحبهم، انعصر قلبي بداربهم، اموت من بعدهم، يا روح شلون بيه على الطول سفرهم، مشت عين على حبهم، دعيت الله لي يريدهم ويردوني لي. ترد روحي إذا قالوا لك يمكن يردون، على جروحي شماتة لو ان كلهم يضحكون. ترد روحي إذا قالوا لك يمكن يردون، على جروحي شماتة لو ان كلهم يردون. ومشوا عني الأحبهم، صفت عين على حبهم، أموت من بعدهم، يا روح شلون بي.